شرع الهرم. يلا بص يا محترم يا محترم عليكم شرع الهرم. والبت الحلوة اللي خلت حاجة لله يا باشا. لا ما بعملش خير يا ابني. ليه بس؟ مش بيقولوا خير انت اعمل شر انت تلقى؟ اللي انتوا بتكسبوه حرام، بس اللي انا بكسبه طعمه حلو. ليه يا خالي انت بتكسب كريم كراميل؟ هو بس هو اللي وهبته حب. هو والنبي هو ليه؟ هو اللي ساكن في قلب. عرفنا انه هو. هو اسمع بس. والنبي هو خليك بقى. ليه اللي جاني من زمان يا دول بناتك عم هندي؟ اه. عينيا بتعبك وروحي بتحبك، ده يبقى ايه؟ ده يبقى اللي نايم في البيت مربكين. ما اتجوزتيش ليه؟ يا ست المليونية، اصل كل عريس كان يجيلي كان يطلع فل من فلول النظام. يا ابو قوام جامد وبلدي، انا بحبك يا ابن بلدي. يا ابو قوام جامد وبلدي، انا بحبك يا ابن بلدي. ايه مش مر دي؟ مش مرتبط؟ لا مش مرتبط. ولا ناوي ترتر؟ يا نهار اسود ده لسانها واقع خالص. استنى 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 استن